بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا نحب أن نهنئكم وأهنئ المسلمين وأهنئ نفسي بدخول هذا الشهر المبارك، الشهر الذي تعرض فيه القلوب على الطاعات كما أخبرنا الشيخ جزاه الله خيرا. فالقلب هو أساس الحياة السعيدة كما أنه أساس الحياة التعيسة. القلب هو الذي يوصل إلى الله عز وجل بأسرع من سرعة البرق وسرعة الصوت، والقلب هو الذي يوصل إلى طريق الشيطان. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من عباد الرحمن. أيها الإخوة الأعزاء، كل مسلم مطلوب منه دينا وطبعا وعرفا أن يصلح في الأرض ويعمرها، وأن لا يفسد في الأرض، امتثالا لقوله سبحانه: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. إلا أن أهل البحرين قد ابتلوا بجماعة من المفسدين في الأرض، الذين إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون، ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. نعم، هذا ابتلاء من الله عز وجل، هذا الابتلاء للتمحيص، ليعرف المؤمن من الكافر والمنافق، ليعرف الصادق من الكاذب. ومن سنة الله عز وجل في خلقه قانون يسميه العلماء قانون المدافعة. ما هو قانون المدافعة؟ يعني أن أهل الحق وأهل الباطل في صراع، هذا يدفع وذاك يدفع، والغلبة في النهاية إنما تكون للحق. لذلك يقول الله عز وجل عن هذا القانون أنه مهم حتى أن تعبد الله عز وجل، تستطيع أن تعيش في هناء، لكن لا بد أن تدفع الباطل. يقول الله عز وجل عن هذا القانون: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. لو أهل الحق لا يدافعون الباطل ما الذي يحدث؟ تفسد الأرض كلها. ويقول سبحانه: ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ما في مكان للعبادة، إذا خلينا أهل الباطل يشتغلون لن يبقى مكان للعبادة، لعبادة الله عز وجل. ولذلك لا بد أن يتحرك المؤمنون ويتحرك أهل الحق ويتحرك المخلصون حتى يوقفوا أهل الباطل عند باطلهم، ويستعينون بالله عز وجل وبنصر الله عز وجل، وحين ذاك ينصرهم الله سبحانه وتعالى الذي يقول: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. رأينا نصر الله سبحانه وتعالى، رأينا نصر الله لأهل البحرين قيادة وشعبا في أحداث فبراير 2011 ضد أولئك الطغاة الذين أرادوا أن يستلبوا البحرين ويسرقوها ويبيعوها لأعدائها ويجرون أبناءها إلى التهلكة والاحتراب الطائفي، ولكن الله سلم. بعد أن فشلوا واستمروا في الفشل، الآن نراهم
يهددون شعب البحرين، يهددون شعب البحرين المخلص، ويهددون قيادة البحرين بدورة جديدة من العنف. أعلنوا أنهم سيقومون بحركة جديدة تحت عنوان تمرد 14 أغسطس، يعني خلصوا العيد وبنراويكم. صريح العبارة. أمام هذا ماذا يجب علينا؟ يجب علينا أن نأخذ الحذر أمام هذا التوعيد، أمام هذا الوعيد والتهديد الصادر ممن أظهر في الأرض الفساد ضد أهل البحرين حكومة وشعبا، ونأخذ بسنة أخرى من سنن الله عز وجل وقانون من قوانين الله عز وجل، وهو قانون الحذر، حيث يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم. لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا، يعني جماعات جماعات ثبات، جميعا كلكم مرة واحدة، انفروا ثبات أو انفروا جميعا. هذا أمر مطلوب منا، ليس الأمر هزل، وإنما الأمر نأخذه على محمل الجد، لأنه لا يؤتى الحذر إلا من مكمنه، من المكان اللي ما يحسب الحساب يأتيه. يؤتى الحذر من مكان اللي يأمن منه، من مأمنه. يؤتى الحذر من مأمنه، مكان اللي يأمن إنه ما يصير منه شيء يستوي، يأتيه العدو منه. ونحتاج إلى قانون آخر من قوانين الله عز وجل لهذه الأمة، وهو ما يسمى بقانون الاستعداد. قانون الاستعداد، حيث يقول الله عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. ما بشرط عشان تحاربون به، لكن لما تشوفوكم أقوياء، يشوفون عندكم سلاح، يشوفون عندكم استعداد، يشوفوكم يقظين، لا يهاجمونكم. أعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. يلقي الله عز وجل الرعب في قلوبهم فلا يتحركون ولا يعتدون عليكم. ما ترهبونهم هم، بل أكثر من ذلك، ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. الناس اللي يساعدونهم في الداخل ولا في الخارج، الذين لا تعرفون عنهم، رب العالمين يرهبهم، وبالتالي تقصر أيديهم عن هذا الفساد. بالتالي لابد أن نستعد لهؤلاء المفسدين في الأرض لجولتهم القادمة، وقد أثبتت الأحداث أنهم يسيرون في هذا الطريق. خلال الأسبوع الماضي كم مخبأ من الأسلحة كشفته قوى الأمن جزاهم الله خير، وكانوا يستعدون ليستخدمونه ضد أهل البحرين. خلال الأسبوع الماضي محاولات اغتيال رجال الأمن، واستشهد أحدهم وهو الشهيد ياسر رحمه الله تعالى، تقبله في الشهداء. أصابوا 2 في تلك العملية. رمضان شهر مبارك، شهر الرحمة، هم جعلوه شهر القسوة، شهر التدمير. كل ليلة من الليالي يعملون ويستمرون في هذا العمل. إذن هم ماضون في طريقهم، وعلينا نحن أن نستعد. نسأل أنفسنا: ما هذه الجرأة؟ رغم أنهم يعرفون أنهم أصبحوا ضعفاء. شعب البحرين ما يصدقهم، لو يضحكون ملء أفواههم ما أحد يصدقهم، لو يعطونا أي معسول الكلام ما أحد يصدقهم. خلاص انكشفت الأمور، ما بقي أحد يصدق فيهم أو يثق فيهم. لكن لماذا إذن هذه الجرأة؟ إنهم
يتحركون اعتمادا على ما ينتظرونه من مساعدة من القوى المدعومة من نظام ولاية الفقيه في إيران. حزب الله في لبنان يساعدهم، مؤسسات عسكرية في العراق تساعدهم، وناس من كبار تجارهم يساعدونهم من دول الخليج كله. فهم يعتمدون على هذا الجانب، على من يدعمهم نظام ولاية الفقيه في إيران، سواء كان في سوريا أو في لبنان أو في العراق أو في الكويت أو في السعودية أو في الإمارات أو غيرها. الكل يدفع يدفع يدفع. هذا أول مصدر من مصادر القوة عندهم. والأمر الثاني، بعض الدول التي ساندتهم في حركتهم الأولى لا زالت تساعدهم. هناك اتفاق بين إيران وبين أمريكا منذ عام 2001. الإيرانيين ذهبوا إلى أمريكا وقالوا لهم شوفوا أنتم لن تستطيعون على أهل السنة، إحنا اللي نكفيكم إياهم. شوفوا شلون ذليناهم في إيران، إحنا اللي نستطيع نذلهم في كل مكان. وبالتالي إحنا عندنا قوة. إيران تقول لهم إحنا عندنا قوة نستطيع من خلال نكسرهم. قوتنا ما بس في السلاح، قوتنا أنهم يستجيبون إلى أي آية من آيات الله، أي زعيم، فإنهم يستمعون له ويعملون ما يشاء. قال حتى صحيح إحنا عدد قليل في العالم 9% و10%، لكن كلهم على رأينا نحن. وتم الاتفاق بين الولايات المتحدة الأمريكية وبين إيران على العمل لتفتيت المنطقة العربية والإسلامية بإثارة النعرات الطائفية حتى تصير فوضى، وبعد ذلك تجي أمريكا ومن معها عشان يسيطرون على المنطقة كلها. إذن أمريكا لا زالت، ما أنا أقول لكم، الدولة تسوي اتفاقيات مع أمريكا وغيرها، هذا شأنها، لازم شأن سياسي. لكننا نحن إلى الآن متأكدون أن استراتيجية أمريكا هي تفتيت المنطقة. استراتيجية أمريكا إلقاء الطائفية والحرب بين العرب بعضهم مع بعض والمسلمين بعضهم مع بعض للوصول إلى ما يريدون. نرى أمريكا ليس لها صديق دائم ولا عدو دائم، هي لها مصالح دائمة. هذا الغرب كله يقول دائما، يقول احنا مع مصالحنا. وانظروا من قريب في مصر ماذا حدث الآن. قبل ذلك قالوا لا نحن مع الدكتور محمد مرسي لأنه جاء بالديمقراطية. لما استقر الأمر لغيرهم قالوا لا احنا معاكم. هكذا هم يتقلبون. يعني هم اليوم يقولون هم معنا، لو حصلت لا سمح الله قوة أخرى بيروحون معاهم لأنهم مخططين وياهم. بالتالي نحن لا نأمن لأمريكا ولا لمن يكون معها. طيب احنا الآن نحتاج إلى أن نخبر ونعلم أمريكا ونعلم اللي في الداخل. ترى إن شعب البحرين لن يسكت، لا زال مجتمع من أجل أن يدافع عن البحرين وعن جميع أهلها ضد أي محاولة لبيع البحرين. وهذا يأتي عن طريق الحملة الشعبية التي بدأناها ولله الحمد، والآن خلال هذا الشهر نبي نكمل على هذه حتى نرسل الرسالة إلى الرئيس الأمريكي. نريد حملة شعبية قوية بالتوقيع على العريضة. الشباب عندهم أيضا ليستخدمون الإنترنت موجود في موقع
الحراك الشعبي، يدخلون يملون حتى نصل إلى أعداد كثيرة ونبلغ أمريكا، وهذا ليه أيضا يبلغون ترى عندنا أعداد كثيرة مستعدة للوقوف مع البحرين حتى النهاية. أعدوا لهم ما استطعتم من قوة. هذه قوة، لأنها قوة الشعوب. إذا كانوا هم يحركون الشعوب للهدم، إحنا نحرك شعوبنا للبناء، للمحافظة على أمننا، المحافظة على نظامنا، المحافظة على دمائنا. نريد أن يظهر أصحاب الخير وأصحاب الشر. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. فماذا نريد نحن أن نكون؟ مفاتيح خير ولا مفاتيح شر؟ أحد منا يريد أن يكون مفتاح شر؟ كلنا نريد أن نكون مفاتيح خير، لكن نبي يكثر هذا العدد حتى نري الله عز وجل أننا مستعدون للدفاع عن ديننا وعن وطننا وعن من ائتمنه الله عز وجل علينا. وهذا لا يأتي إلا أن نظهر، ما بس نجلس في البيت وأنا معاكم، لا، نبي نطلع هذه القوة أمام الآخرين حتى يكفوا شرهم عن البحرين. فيا أبناء وطني، فلنتعاون على البر والتقوى، ولا نتوانى في اتخاذ الوسائل السلمية التي تدعم الخير لهذا البلد، والتي تعمل على منع الفتن التي نسأل الله عز وجل أن يبعدها عنا. اللهم أبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم أبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم أبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر من نصر هذا الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأراد بلاد الإسلام والمسلمين بخير فوفقه يا رب العالمين، ومن أرادنا وأراد بلادنا وأراد بلاد الإسلام والمسلمين بشر فاجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره، واجعل الدائرة عليه وأشغله بنفسه، وأرنا فيه عجائب قدرتك، ومزقه شر ممزق يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.